تحياتي أعزائي المشاهدين، حلقة خاصة أخرى من المركز الكردي للدراسات مع الزميل الباحث شورش درويش. زميل شورش، مساء الخير. مساء الخير، تحياتي دكتور. التطورات الأخيرة يعني بعد الهدنة والاتفاق على النقاط مع توم باراك في أربيل. الآن من المزمع يعني أن يتجه توم باراك إلى دمشق من أجل تثبيت هذه النقاط والبدء بعمليات تطبيع الأوضاع، الاندماج ويعني كف السلطة عن محاصرة المناطق الكردية والبدء بالحوار السياسي. جرت عدة تطورات، منها السماح للمقاتلين المحاصرين في سجن الأقطان بالمغادرة والوصول إلى كوبا. أنا أعتقد وصلوا، ربما كانوا بالمئات. شاهدنا يعني مراسيم الاستقبال. وأيضا كانت وزارة الدفاع قد أصدرت بيانا اعترفت بوجود تجاوزات من عناصرها، هكذا قالت، وأنها ستحاسبهم. إلى أي متى، إلى أي مدى يعني هذا صحيح وسيتم ويترجم على أرض الواقع نحن لا نعرف. قراءتك للتطورات الأخيرة، ال 24 ساعة الأخيرة. إذا بدأنا بالسجن الأقطام بالرقة، ممكن نلاحظ بعض الأشياء. أولا، سقطت سردية توم باراك عن قدرة دمشق بحماية المنشآت وسجون داعش، وجرى الاتفاق على نقل السجناء إلى العراق. هذا يعني أنه السلطة في دمشق غير مهيئة. مفيد جدا أنه يكون في طيران في الأجواء من أجل يعني مراقبة حركة داعش، لكن بدون وجود مقاتلين على الأرض ثقات، هذا أمر صعب. مسألة ثانية، كيف يمكن التمييز بين الجيش العربي السوري، العشائر، الفزعات، ومقاتلي داعش في أرض باتت مكشوفة للولايات المتحدة بأنها تحولت مرة أخرى، أفلتت من يديها عملية ضبط داعش، العملية اللي كلفت مليارات الدولارات وكلفت الخزينة الأمريكية بهذا الشكل، كلفت أيضا قوات سوريا الديمقراطية الكثير من الدماء والتضحيات، العملية اللي كلفت العراق وأقليم كردستان البيشمركة وأيضا الجيش العراقي الملايين من أجل ضبط الأوضاع والتخلص مرة واحدة وللأبد من داعش. العملية أفشلها توم براك ببعض القرارات. أنا تقديري أنه المسؤول المباشر عن انفلات الأوضاع هو توم براك. مسألة سجن الصناعة، ثبات الحراس، حامية السجن عفوا الأقطان، بيكشف أنه يعني بقي المقاتلين حتى الرمق الأخير، حتى جرى التفاهم على إخلاء السجن أو إخلاء الذمة. ما عندنا مسؤولين على السجن. الآن في سجن الرقة مثل ما عم ينحكى 2000 سجين. ما بعرف إذا كلهم دواعش ولا في بيناتهم جنائيين بتهم معينة، لكن هذا يضع المسؤولية في عهدة دمشق براك، وليس الولايات المتحدة حتى اللحظة، وليس العراق حتى اللحظة. ما بنعرف إذا العراق بده يستقبل ولا بده يغير رأيه. ما براك قال الدولة 90 هي القادرة على أنه تساعدنا في هذا المجال. دمشق يبدو لي في نوع من الارتباك لديها في هذا الملف. كيف يمكن تتحقق من الناس سردية تحويل مخيم الهول إلى سجن صيدنايا، والناس كانوا ممنوعين من كذا وكذا؟ ما بيمشي حالها كتير مع الوقائع. لا يمكن إعادة الناس بدون التحقق من هوياتهم، من إقاماتهم، من أي دولة جاءوا، كيف جاءوا، مسألة المواليد الجدد، مسألة تقديمهم للعدالة، مسألة مخاطبة الدول لإعادتهم. يعني في كتير من المشاكل اللوجستية تعترض طريق دمشق. لكن إذا افترضنا أنه أخذوا داعش 7000 مقاتل من سوريا سجين في سجون الإدارة الذاتية أو قسد، ماذا عن الموجودين على الأرض؟ ماذا عن الفارين؟ المرصد السوري بيحكي عن 1500 هربوا من الشدادة. التحالف يخفض الرقم إلى 200 لأجل امتصاص الصدمة. ماذا عنهم؟ أين فروا؟ يعني الكثير من الأسئلة راح تتولد أنا باعتقادي. لكن حامية السجن كانت شجاعة وباسلة في مقاومتها ل يعني تحفظ أمن السجن. في المقابل لا أحد يأمن أو يحفظ أمنها في الخارج. كانت تتعرض لإطلاقات نارية، إلى قصف في المدفعية، إلى تضييق، إلى قطع المياه. وبالتالي أنا باعتقادي أن الولايات المتحدة تدخلت لأن الموضوع غير قابل للعبث، وتم إجلاء الحامية
وإخراجها إلى باتجاه كوباني وعودة ميمونة بطبيعة الحال للحراس. هذا أمر جيد جدا، ويبشر أنه موضوع الهدنة ممكن ياخذ مفاعيل أخرى على الأرض. تمديد الهدنة اليوم سمعنا من وزير الخارجية، وهذا هو أهم من أنه نسمع من دمشق، بإمكانية تمديد الهدنة من أجل ضبط موضوع داعش. لكن أنا أعتقد أنه الموضوع يتعدى داعش، يعني الهدنة ليس فقط من أجل داعش. في تفاهمات برأيك، في ضغوط على دمشق؟ أنا بعتقد إيه، يعني موضوع الانفلات الأمني في المنطقة الشرقية موضوع ما له كتير التجربة، إنه استفزاز الحشد الشعبي العراقي والجيش العراقي غير منتج. اليوم في تهديدات أيضا من داخل لبنان إنه ممكن يتم تكسير حزب الله من خلال الحكومة السورية. هذا كمان مؤشر خطير جدا يدفع باتجاه انزلاق الأوضاع في الجوار السوري. ومبارح حكينا عن هالموضوع كتير دكتور، ستتذكر. أنا في تقديري تمهيد المهلة إجا بضغط دولي على كل الأطراف. بلغت المسألة منتهاها، يعني إلى حدود الحسكة. أكثر من ذلك رح نروح إلى حرب لا يمكن التنبؤ بمآلاتها، لا يمكن التنبؤ بما سيجري على الأرض. مصير السكان المحليين كرد وعرب وسوريان آشوريين في منطقة مختلطة. ماذا عن كوبان اللي عندها تجربة في المقاومة؟ ماذا لو نجحت انتصرت مرة أخرى وفرضت نفسها على المعادلة؟ ماذا لو خاضت حرب شارع شارع ومتراس متراس إلى كذا شهر؟ يعني في كثير من الأسئلة. أنا باعتقادي المنحى السلمي هو الأفضل، ذهاب إلى التفاوض النشط، إلى إعادة الاعتبار لقوات سوريا الديمقراطية رغم انسحاباتها من العمق العربي في الجزيرة السورية. رغم ذلك يمكن البناء على أفكار اللي عدل عليها شوي براك، عم يحكي بشيء من الإيجابية هذه المرة. أيضا الجنرال مظلوم عبده يحكي بشيء إيجابي هذه المرة. هناك ضامن كردستاني آه، السيد الرئيس مسعود برزاني، يعني عنده كمان وجهة نظر فيما خص ضبط الأوضاع. وأعتقد في تركيا كان في حوار وحراك جيد جدا بين دم بارتي والبرلمانيين الكرد، وأيضا ضغط شعبي. ولاحظنا دم بارتي كان موجود بالقامشلي إلى جانب الإدارة الذاتية، نوع من التضامن. هذا الجو يخفض. والمظاهرات في أوروبا في الدياسبورا مظاهرات نشطة للمجتمعات الكردية في أوروبا. هذا كمان ساهم في نوع من التحذير بأنه المسألة لن تكون نزهة وعلى طريقة حروب التي لم تخضها قسد أصلا في دير حافر أو في الطبقة أو الرقة أو كذا. ما كانت حروب، كانت أقرب إلى تهيئة وإخلاء، إخلاء مثل أي إخلاء. والحال أنه ليس أمام قسد سوى الذهاب إلى التفاوض، إلا إذا اختارت دمشق مسار آخر. وقتها ممكن نحكي عن سيناريوهات خطيرة أكثر. بس بغض النظر عن السيناريوهات اللي بتنتظر المنطقة، الأفضل هو المضي في طريق صار بدنا نحكي بالسلام، مو بس مفاوضات الاندماج، بدنا نحكي بالسلام. وقف إطلاق النار، عن إعادة اللحمة للمجتمع اللي جرى تفكيكه تحت وطأة هذا الإعلام. من الملفت أيضا في الحرب تستخدم كلمة باكاكي وفلول النظام، في التفاوض تستخدم كلمة قسد. هذا النظام لديه ازدواجية، وهذا يؤكد الرواية الشعبية وليس رواية قسد فقط. أن الموضوع ليس لا يستهدف حزب عمال كردستاني أو فلول على ما تقوله الدعاية، دعاية دمشق، الدعاية التي تؤيدها الدعاية العربية الخليجية إلى ما هنالك. هناك تأييد في هذا المنحى. يبدو أنه إذا أردنا فاسمهم بككة، إذا أردنا اسمهم قسد، إذا أردنا اسمهم بكرة الأكراد أو ممثلي الشعب الكردي. فإذا دمشق تختار صفة من تعاديه. وهي مسألة أنا برأيي السوريين ما ساعدونا فيها بشكل جيد. ما دافعوا عن سكان المنطقة وفكرة الاستقرار، المخاوف من انفلاش داعش. كانوا مصدقين الرواية مثل ما هي، أنه يجب أن ينتصر في هذه الحرب طرف وبعدين بنعلن موقف. هذا أمر كان خطير أيضا. نعم. لا يعني حتى إذا يعني تحدثت معهم عن أن الولايات المتحدة قررت أن تنسحب من سوريا، وأنه التحالف لمقاومة داعش والدولة رقم 90 أيضا صار من الماضي. حتى المحتجزين 7000 واحد راح تأخذهم أمريكا للعراق، وربما لبلد آخر إذا رفض العراق. حتى إذا تحدثت معهم عن هذا الموضوع ينزعجون، يقولون لك لا، نحن يعني استراتيجيا مع الامريكان، نحن حلفاء استراتيجيين مع الامريكان.
الآن الأمريكان استبدلوا قسد بنا نحن. الآن نحن الدولة الوظيفية نحن الموجودون، حتى لا يعطوك فرصة أنه تقول لهم أنه أمريكا تركت سوريا راحت. يعني الآن نحن السوريين ضلينا مع بعض. إذا بدكم تحلوا هالموضوع خلونا ندخل في حوار وتفاوض. وأنت كما أشرت يعني السماح للمقاتلين المحاصرين في سجن الأقطان في الرقة بالعودة إلى كوباني خطوة جيدة طبعا. لكن أسألك عن الحصار الذي ما زال مفروضا على كوباني، قطع المياه وقطع الكهرباء والإنترنت والمواد الغذائية، التموين. المنطقة في حالة حصار شامل. يعني هل تترقب فك الدولة أو السلطة الحصار عن كوباني قريبا، أم أنه ورقة تحتفظ بها؟ يعني أنا قبل الإجابة عن هذا السؤال أو محاولة الإجابة دكتور، خلينا نحكي بمطلق الصراحة. من الخاسر من انسحاب الولايات المتحدة؟ قسد خلص يعني خسرت تحالفها مع الولايات المتحدة، وقال لنا أهل السلطة بأنه نحن حليف استراتيجي لواشنطن. طيب هي واشنطن بدها ترحل بقواتها، ما مصير التحالف الدولي ضد داعش؟ هي الأسئلة ما جاوبت عنها دمشق. لما كنا نحكي إنه الحرب هي فخ، انه هي تمهيد لسياسات كبرى ممكن تأتي على رأس كل السوريين، ما حد كان بيصدق. طيب ستتركون وحيدين في مواجهة داعش إذا انسحبت واشنطن بدون الغطاء الجوي الأمريكي، وبدون وجود منظومة مثل شاكلة قسد تستطيع التمركز في النقاط، تقدم جهد. يعني كل جهد قسد لم يكن في مواجهة أحد من السوريين، كان كل اهتمام قسد خلال 10 سنوات هو داعش وفقط داعش. يعني اختصاص بمعنى الكلمة. من سيملأ هذا الفراغ؟ كيف ستتحقق إذا جنودك ما عم تقدر تتحقق منه؟ بيفجر حاله عسكري سوري، الجيش العربي السوري هيك المسمى، في عساكر أمريكان. ما الضامن أنه ليس هناك شبكات، لن يكون هناك شبكات، لن يجري توظيف ناس غير مهيئين وغير متحقق منهم أمنيا؟ لأجل ذلك أنا بقول أنه العملية إذا تحولت عملية مكافحة داعش إلى عملية سورية، فهذا يحتاج إلى ملايين الملايين من الدولارات، يحتاج إلى نظم مراقبة. العراق بلد غني، أمن منظومة مراقبة جوية، وأمن طائرات، وأمن جيش نظامي، جيش مؤلل موجود على الحدود والثغور. سوريا ليس لديها هذه الإمكانيات. هل سنستنزف الجيش السوري في محاربة داعش؟ هل سيتم احتواء داعش من خلال ورشات سلم أهلي مثلا؟ لا، الموضوع صعب. أنا باعتقادي أصعب مما يتخيله حتى الأمريكي براك اللي جرب فكرة تهديم قوات سوريا الديمقراطية ومهمته الجليلة بمكافحة داعش، الآن يلقي بالورقة ورقة داعش لسلطة دمشق. كيف ستتصرف دمشق بدون قسد؟ صعب جدا، أنا باعتقادي صعب. ومع قسد أيضا صعب بدون وجود غطاء جوي وتنسيق عملياتي مع 89 دولة أخرى عن الذاهبين والعائدين والحدود وأمن الحدود والكثير من الموضوعات. هل يتهدم التحالف الدولي؟ ممكن. ما نحن بنعرف عن امبارح الرئيس الأمريكي انسحب من منظمة الصحة العالمية، حينسحب من المنظمات كلها، ويفكر أصلا ينسحب من الأمم المتحدة. فلن ينسحب من التحالف الدولي مثلا إذا شعر بأنه الأمر مكلف ماديا؟ لا، وسيحتفظ بالحلف الاستراتيجي مع سلطة دمشق، يعني خط أحمر. يعني التحالف كيف مع سلطة كيف دمشق خط أحمر. صح صح، بس كيف يبيع مثلا؟ أوروبا وبده جرينلاند وبده يضم كندا والمكسيك جائز، لأنه ترامب يعني لا يمكن التكهن بما يفكر فيه. لكن التحالف مع دمشق وأحمد الشرع سيبقى قائما، هذا خط أحمر عند ترامب. يعني مثلا يتخلى عن الدنمارك والسويد وفرنسا وبريطانيا وألمانيا وكندا، ولا يتخلى عن دمشق. إذا هناك دور وظيفي لدمشق. هذا الدور بمجرد انتهائه سيتم استبدال المستأجر بمستأجر آخر. هكذا ينظر يعني صاحب الفكر العقاراتي في السياسة. ترامب ينظر إلى المسائل دائما أنها صفقة. متى يربح في هذه الصفقة كشخص يعلنها صفقة، متى يعلن أنها انتهت هذه الصفقة واستنفذت نفسها سيعلن. وبالتالي ما في تعويل على الخارج، بمعنى أن تعول دمشق على عضلات الولايات المتحدة لقهر داعش. غير مستعدة، واشنطن غير مستعدة بمطلق الصراحة. ممكن تقدم بعض الأمور اللوجستية، بعض المساعدة الفنية،
لكن حتى على مستوى التدريب غير قادرة الولايات المتحدة تدرب جيش ما بتتحقق من هويات مقاتلين. هذا أمر صعب. بالعودة إلى السؤال الأساسي عن حصار كوباني دكتور، يعني حصار كوباني جريمة حرب، ما في اسم ثاني. يعني إذا نبشنا بالأدبيات السياسية وفي القانون الدولي والقانون الدولي الإنساني، وحتى في حقوق الإنسان ومبادئ حقوق الإنسان، هي جريمة حرب موصوفة الأركان. تتباهى فيها سلطة دمشق بأنه هي عم تضغط على المفاوض الكردي أو المفاوض القسدي. هذه الصيغة يعني تعمل في قلوب الناس، في صدور الناس. اليوم أهل كوباني يعيشون في وضع كارثي. هذا لا يعني أبدا أنه فكرة الدفاع عن النفس ستتراجع في كوباني مثل ما لم تتراجع بال 2014. وأنا استمعت لكلمة مسجلة قديمة لجنرال مسلم عبده بيقول إنه داعش فقط طلبت منا طلب واحد بال 2014: ارفعوا أعلامنا ولن نغزو كوباني. رفضت وقتها وحدات حماية الشعب، قالوا إذا كان الأمر هو الحرب فليكن ما يكن. الآن إذا كانت الغاية إذلال الناس وقهر الناس، الناس بالمحصلة ستذهب إلى فليكن ما يكن. يعني أنا باعتقادي أنه مسألة إنهاء الحصار، فك الحصار، بحاجة إلى ضغط سياسي، ضغط أمريكي، قبول تركي بهذا الضغط، إلى المزيد من الطاقة الكردستانية الموجودة حاليا، من تبرعات إلى حملة الضفائر، إلى وضع كوباني مرة أخرى في مكانها السليم ووصفها التاريخي القلعة. يجب الإعلاء من شأن كوباني حتى يتم فك الحصار، إذا ما تم فكه من خلال هدنة مستدامة وانسحاب القوات الباغية، وبالمقابل فتح الطرق من وإلى كوباني وتأمين الاحتياجات. يعني على الأقل يجب أن يكون هناك على الأقل شيء من التضامن السوري. أنا بعرف أنه هذا مطلب يعني فانتازي شوي. اللي ما تضامن مع السويدة وما تضامن مع الساحل ما حيتضامن مع كوبا، واللي ما كان يتضامن سابقا مع الغوطة والدارية ودوما ما حيتضامن مع كوبا. إذا الأمر بحاجة إلى نوع من الأخلاق السياسية مرة أخرى أن تبث في سوريا. الأخلاق الاجتماعية، العرف الاجتماعي. يعني العرف العادي يحتم على السوري يرفض فكرة أنه جارك يكون محاصر. يجب أن ترفض جرابلس أنه تكون جارتها محاصرة على الأقل، أو طل أبيض. يعني هذا ينخرط في شيء من الوجدان الاجتماعي والشعبي. تم تدمير كل هذا الشيء. حتى السلطة تتفاخر بأنها هي من تضبط الشارع، تضبط النفير العام وتضبط فزعة العشائر. ويعني يجب أن نشكرها على حملات الحرب والتثوير هذه، لأنها تتفضل علينا وتضبط الشارع الغاضب. يعني ولا إذا فلتت هالناس راح يعني ياكلوا الكرد، مو بس في شمال، في روجافا، أيضا في شام وحلب. هذا هو الأمر المخيف، أنه مسألة الاستعانة بقوة معينة. بالعراق بالتجربة البحثية كان في شيء اسمه فرع حنين، أو جماعة يعني شعبية، أو الحرس الشعبي كان موجود، الحرس الثوري كان موجود أيضا، كان يسموه الحرس القومي. كان موجود فيما بعد تحول هو إلى الدولة وإلى شكل الدولة. القسوة والعنف تحولوا هم إلى دولة، مثل ما كتب كنعان مكية عن القسوة والعنف في العراق باسم سمير الخليل، كان بيكتب باسم مستعار. كتب عن العراق كمملكة خوف، كيف تحول الناس العاديين اللي تم تجنيدهم في أنظمة قسوة وخوف، تحولوا هن إلى الدولة. في سوريا أيضا تم تحويل الكثير من السرايا، الصراع وسرايا المدري شو، تحولوا إلى جوهر الدولة، شكل الدولة. هذا أمر مخيف. يعني إذا بتبدأ تقرأ الفاشيات، تبدأ دائما من حركات اجتماعية ربما تكون همجية، ربما تكون مثقفة نوعا ما، ربما تكون ذات عمق جهوي أو ديني أو كذا. بتبدأ دائما القصة بالاعتماد على الناس العاديين، ثم يجري تطوير هذه المنظومة. إيران مع الخميني لم يثق بالجيش الإيراني فأسسوا الحرس الثوري، اللي هو ناس عاديين تم تنظيمهم، وبالمحصلة سميت إيران يعني إمبراطورية الحرس الثوري. الوضع في سوريا مرشح إلى تدمير فكرة الدولة. فكرة الدولة بالأصل هي كيان وظيفي يؤدي وظيفة خدمة المواطن. يعني في نوع من الشكوك حول جدارة
هذه السلطة في يعني الابتعاد عن الخط، خط المواجهة، شارع مع شارع وجماعة مع جماعة، وقومية مع قومية. هذا خوف. أنا ما بعرف كيف ستتم معالجته، لكن بكرر اللي قلته امبارح، أنه ولا دولة في العالم ستساعدك. حتى تركيا يعني لديها أيضا أجندة. شاهدنا أمير الحرب سيف بولات عندما وصل إلى ضريح سليمان شاه، مسمار جحا في تركيا، في سوريا، مسمار جحا التركي في سوريا، وتحدث أنه هذه الأرض تركية وستبقى تركية، غير طبعا رفع الأعلام التركية في سوريا. كأننا أمام دولة داخل دولة، أو جيش داخل جيش، وسلطة تتغاضى، يعني طنش على الموضوع. يعني في اعتراف أو إقرار بوجود هذا التدخل التركي في المؤسسة العسكرية السورية، التي يعني صدعوا رؤوسنا فيها انه في عندنا جيش وجيش وطني، تعالوا انضموا للجيش الوطني وتعالوا انضموا للدوله. لهذه الفصائل يعني مخترقه من ألف جهه وجهه. آه، يعني اريد ان اتحدث هنا ايضا عن آه، قضيه تعيين محافظ الحسكه، وقضيه تعيين نائب وزير الدفاع. ايضا هذه من ضمن الاتفاقات، وكيفيه الادماج ووضع كوباني، لانه يعني في الهدنه وفي الاتفاق لم يتعرضوا لكوباني. ايضا وضع المهجرين من راس العين ومن عفرين. آه، هم يقولون لك في مرسوم 13، وصار في اعتراف بالكرد، يعني انت خلاص لا تتحدث عن الكرد في حلب ودمشق وحماة، نحن ضمناهم. لكن انا اعتقد انه في اي اتفاق لازم يكون شامل، يعني اول شيء يخص الهويه الكرديه ويخص المناطق ذات الغالبيه الكرديه. يعني مناطقنا نعرفها احنا، الجزيره وكوباني وعفرين هي المناطق الكرديه الخالصه تقريبا، مع وجود طبعا مكونات اخرى، زائد التواجد الكردي في حلب وفي دمشق وفي حماة واللاذقيه، يعني تواجد تاريخي من زمن الايوبيين. الأولويات دكتور، أنا برأيي هي مسألة الوجود الكردي في سوريا، يعني الحفاظ على الوجود الكردي. هذا واحد شرط أساسي. بدون الوجود الكردي ما في داعي تناقش الحقوق الكردية. يعني المسألة تبقى عويصة إلى حد بعيد. إذا من أولويات قسد اليوم والحركة السياسية الكردية بمختلف انتماءاتها، الشارع الكردي، مسألة الحفاظ. الشارع الكردي داخل سوريا وخارج سوريا، الكل معني اليوم بفكرة الوجود. نحن أمام نظام، يعني نظام تركي يؤمن بالتحولات الكبرى بالديموغرافيا، التغييرات الديموغرافية. أول تغيير ديموغرافي جرى في بلغاريا على يد الدولة العثمانية، الثاني 1920 مع اليونان، ونحن هون عم نحكي عن ملايين البشر تم نقله. وبالتالي يجب أن نتخلص من فكرة القلق الوجودي، ونروح لنقاش مسألة الحقوق. هل المرسوم 13 يلبي الطلبات الكردية؟ هل يجيب على الأسئلة الكردية؟ هل مسألة الوظائف العمومية وإدماج الكرد بهذا الشكل، يعني هل ستبقى دائمة هذه المسألة؟ هل سنذهب في لحظة ما إلى الانتخابات ونشهد حركة سياسية في سوريا؟ الكرد بدون حركة سياسية سورية، بغض النظر تختلف مع الحزب الفلاني أو الجهة الفلانية أو الجماعة المعينة، هذا بحاجة إلى جو سياسي. القضية الكردية هي بنت الحراك السياسي، وبالتالي لا يمكن فصل الجوهر السياسي الحركة الكردية ومجرد النظر إليها بعين أنه هي فقط مسألة ثقافية تمنح مرة وتسحب مرة. أنا أبحث عن الضمانات اليوم. هل سيبقى هذا المرسوم كقطعة واحدة غير معدل عليها، ما بنناقش مفرداتها، اللغة الوطنية ولا اللغة الرسمية، نناقش بعض المسائل الأخرى؟ ما المقصود بتدريس اللغة الكردية وأين؟ هل يحق لطالبين في ريف قصي يريدان التعلم بالكردية أن نؤمن لهم مدرس بالكردية؟ ماذا عن المكاتبات الرسمية؟ هل ستكون في محافظة الحسكة وكوباني وعفرين باللغة الكردية إلى جوار العربية؟ في كتير أسئلة بحاجة إلى الكثير من الوقت، لكن لا نمتلك اليوم، مع خطر وجودي داهم، مع انقسام مجتمعي، مع استقطاب، مع عدم وجود نقاش سياسي، ما واحدنا عم يطلع على التلفزيون ليناقش مسألة يتعرض إلى هجمات من أجل يثبت أنه هو منه مجرم، بدون وجود دليل عند الطرف الثاني، ما يثبت أنه هو ما مش انفصالي أو ليس إرهابي أو ليس كذا.
يعني أنت مطالب دائما تقدم في محاكمات تلفزيونية وفي نقاش يفترض أنه نقاش سياسي تظل تطلب براءة الذمة. هذا هو الأمر المخيف. او له علاقات مع اسرائيل يعني. أنا مره سالوني هذاك اليوم، قلت لهم لا يعني اطمنوا، العلاقات تركنا لكم، والسفارات الاخوه في الدول العربيه لكم السفارات والعلاقات، احنا ما بدنا لا علاقات ولا شيء. اطمئنوا ما راح ننافسكم على العلاقات والسفارات مع اسرائيل، خلي اسرائيل لكم. طيب وكأن استمزجوا رأي الكرد بالاتفاقات الإبراهيمية، بتحبوا ننضم ولا ما ننضم؟ متى ما تم استمزاج رأي الشارع الكردي ستكون له كلمة. بس العلاقات الرسمية معروف وين هي، يعني تجري بين دمشق وبين تل أبيب، وآخرها لقاء 5 6 يناير من أقل من 15 يوم بباريس. المسألة يعني أنا باعتقادي الأولوية الحالية هي تنشيط وقف إطلاق النار، الحفاظ على خطوط الهدنة، الذهاب إلى تفاوض على ضوء الاتفاقات السابقة 10 آذار 18 يناير. هذا القول هو الأمر الوحيد اللي يمكن يطمئن الكرد ويعيدهم إلى النقاش السياسي. يعني ما ممكن تناقش سياسيا بدون وجود أرضية تفاهم، بدون وجود ضامن دولي. بصراحة السوريين لا يثقون ببعض، والدول الجماعات عندما لا تثق ببعض بياخذون لدولة ثالثة، أو تأتي دولة ثالثة ورابعة وخامسة وتتدخل. هذا حصل في كل مكان، بما في ذلك بالبوسنة والهرسك، ومع دستور دايتون اللي يعتبروه هدية العالم إلى شعب البوسنة والهرسك. إذا يجب أن يكون في ضامن، يجب أن يكون يعني ما تترك المسائل فقط لمسكة شارب هنا ومسكة لحية هنا وبوستين وخالصين. لا، الموضوع أنا بتقديري بحاجة إلى عملية سياسية طويلة جدا. إذا أرادوا أن تبدأ السياسة تبدأ اليوم، إذا أرادوا أن يبدأ القتال فالقتال بدأ من سنة وما شفنا نتائج على الأرض، غير تكريس الانقسام، غير صعوبة وصول الاستثمارات إلى سوريا. ألغي أو جمد قانون قيصر ولم نشهد مفاعيل على الأرض. طيب إذا قامت القيامة في الجزيرة، ماذا عن الوعود أنه بترولنا وزراعتنا ومياهنا؟ هلا ماذا؟ البترول على فكره طلع انه ما يقدر ياخذوه او يستخرجوه الا بعد 3 سنوات، وكانوا مصدعين راس قسد ورأس الاداره انه انتم عم تاخذوا بترول سوريا، طلعت الاخبار كلها ما خربانه. هو هذا اسمه فجور في الخصومة. عندما كنا نقول الآبار غير مهيئة، الآبار مدمرة، دمرتها داعش، دمرها النظام، دمرها سوء الاستخراج، دمرتها الكثير من العوامل، ما حد كان بيصدق الرواية. الآن الكل سيصدق رواية ال3 سنوات. إذا كان في نوع من الفجور في الخصومة. الآن سيتكلمون عن صعوبة داعش اللي كانوا يقولوا لنا إياها، أنه في كذبة اسمها كذبة داعش. الآن سيصدقون حقيقة داعش. الآن سيصدقون بأن الوضع المائي سيء جدا، وبأن سوريا لا تحصل على حصتها المائية من نهر الفرات. الآن سيجلسون على كرسي الحقيقة أنا باعتقادي، ويجب أن يتحدثوا للناس ويقولوا، على الأقل تكون عندهم جزء من الشجاعة. أنا أقصد الإعلاميين والذين يحفون بالسلطة، يقولوا أنه الوضع كارثي في المنطقة ليس بسبب إدارة قسد، بسبب مسائل تتعلق بالتصحر وقطع المياه الفرات ومياه الخابور وغيرها من أنهار تغذي هذه المنطقة. يعني وتدني مستوى المياه في سد تشرين صحيح. صحيح. نتيجه قطع تركيا المياه، يعني حبيبه قلبهم. يعني أكثر من 50% من حصة سوريا المائية راحت بسبب سياسات تركية. اليوم في مشكلة اسمها المشكلة المائية، يعني الكل نازل بمسائل القومية الكردية، هل نقول كذا أم نقول كذا، هل الكرد هم كذا أو يعني بدون النقاش في هالتفاصيل اللي ما لها داعي الذهاب إلى نقاش مسائل التنمية. ومثل ما كان بيقول لينين، في المعمل تتحد القوميات، فممكن في الحقل، ونحن أبناء الحقل، نحن وعرب الجزيرة أبناء الحقل. القضايا المشتركة الآن هي قضايا البذار والسماد والقمح وأسعار القمح والمياه والاستمطار يعني الكثير من المسائل، البترول وتأمين الوقود للناس. هذه هي الأسئلة التي يجب أن تجيب عليها دمشق، أكثر من اللبت لبت وأكثر من البذاءة السياسية اللي بنشهدها ببلدنا. يعني أنا شفت اليوم بعض المشاهد في الرقة، جابوا شوالات مليانة نقاب، ألبسة نقاب يعني لفرض النقاب على النساء في الرقة في المناطق التي دخلوها يعني. وطبعا بالإضافة إلى فتاوي ابن تيمية وابن قيم الجوزية وأساطين الفكر السلفي الجهادي. هذا يعني كمان كاركتر
لهذه السلطة، يعني كيف تجعل السوريين المسلمين مسلمين. يعني نوع من الفتوحات مثل ما سمتها وزارة الأوقاف. طالما بدك تعمل فتوحات، إذا أنت رايح لبلاد كفار بما في ذلك عرب المنطقة، بدك تهديهم إلى الإسلام. هذا نوع من اللي واجهوه المصريين وقالوا يعني إحنا كنا كفار وبدهم يخلونا نصير مسلمين، جماعة الإخوان المسلمين. يعني في نوع من يعني الذهاب باتجاه مسائل إعادة صياغة الإنسان السوري، وفي بيئة مفقرة مثل الجزيرة ممكن تصيغ. لاحظ دكتور، هالبيئة الجزراوية تحديدا، المنطقة العربية المفقرة والمهمشة والمضطهدة، ربما كان في سوء إدارة من الإدارة الذاتية. معلش خلينا نمشي في هذا الاتجاه ونقول نقر أنه كان في سوء إدارة في ملف وملفين وثلاثة وعشرة. لكن هالمنطقة من 100 عام تشهد نفس الوقائع. دائما هناك مركز يتغول عليها، يعني دائما هناك مركز يريد لهذه المنطقة أن تكون تابعة لهويته، إما بعثية وإما يعني استنهاض القبائل، مثل ما كانت صيغة البرلمانية البرجوازية في سوريا اللي ما كانت أحسن شيء. ما كانت شيء مميز بالمناسبة. برجوازية وأقطاعيين وشيوخ قبائل داخل البرلمان بدون وجود محتوى قضايا تخص الشعب، بل تخص فئات معينة. هي كانت الحقبة البرلمانية. بالفترة العسكرية أيضا دفعوا الناس في تلك المناطق ليحترموا العسكري والشرطي أكثر من أنه الشرطي يحترمهم. في عهد البعث تم بعثنة مجتمع الجزيرة السورية، بيئة مفقرة مبعدة عن العاصمة، عن القرار السياسي. هيك بده يصير فيها. طبعا بده ينشروا النقاب، طبعا بده ينشروا إسلام الخاص بالسلطة، يعني إسقاطه على المنطقة هاي. نعم، تكفير بالعودة إلى بيان السلطة ببيان تكفيري واضح. يعني الحديث عن الفتوحات ضد مناطق هي بالأصل مناطق مسلمة وفيها مئات المساجد، هذا لا يفعله سوى الخوارج. يعني قرأنا في التاريخ الخوارج هم الذين كانوا يكفرون ويذهبون لهداية الناس يعني العودة بهم إلى الإسلام، والناس كانوا مسلمين. وأعتقد في حديث عنهم أنه يخرجون من الدين كما يخرج السهم من الرمية. حديث عن الخوارج ينطبق على بيان وزارة الأوقاف على فكرة. زميل شورش، كان في انسحاب روسي من مطار القائم، مش هيك قرينا؟ أو أعرف إذا عندك تحليل حول الموضوع. والله أنا باعتقادي انتهى الزمن الروسي بالأصل في سوريا. يعني في شمال سوريا منتهي من زمان. يعني مع الحرب في أوكرانيا بدأت روسيا يعني غير مهتمة في سوريا وتحاول فقط ضبط الأوضاع وخطوط هدنة أستانا. باعتقادي أنه خلاص يعني ما عاد في لزوم، سواء ذهبت دمشق إلى حرب على المنطقة، محافظة الحسكة وكوباني، وسواء ذهبوا إلى هدنة واتفاق. وهذا هو المرجح، أنه نذهب إلى اتفاق يحفظ اتفاق عادل يحفظ كرامة المقاتلين في قوات سوريا الديمقراطية، ويحفظ أيضا مكانة دمشق. يعني كدولة تريد تفكر أنه تتحول السيادة إلى سيادة حقيقية وليس سيادة قهر السكان المحليين. داخل هذا الوضع الممكن جدا والأفضل أنه تنسحب القوات الروسية، طالما أنها ليست جزء من أي لعبة في الجزيرة. ومنذ نعم. 10 سنوات تقريبا، باستثناء الدوريات على الحدود التركية في منطقة ما أسمتها تركيا نبع السلام، أي المنطقة المحتلة بين رأس العين سريكانية وتل أبيض، ما لها أي حضور فيزيائي مهم مؤثر داخل مسرى الأحداث. إذا الغالب كانت المسألة مرتبطة باستعادة القوات الروسية والمعدات من منطقة القامشل. نعم، سؤال أخير لكي نبقى ضمن النص ساعة اللي حددناها. آه، كيف رأيت التضامن الكردستاني مع الكرد في روجافا؟ أنا في تقديري فاق التوقعات، فاق التوقعات بأشواط. وهذا جاء بعد تمرينين ثلاثة. تمرين كوباني كان أساسي جدا للمجتمع الكردي الكردستاني بأنه يكون مع أشقائه في سوريا. كان أيضا هناك تمارين أخرى خيضت بفترة الاستفتاء الاستقلال في كردستان العراق 2017 بالانتخابات، وقدرة مجتمع كردستان باكور وفي تركيا حتى في اسطنبول وسواها من مناطق. كان فترة الانتخابات والدعاية الانتخابية تقود الكرد للتوجه سياسيا، وبالتالي هناك مجتمع سياسي كردي يمتد من إيران إلى عفرين. هذا المجتمع قادر أنه يعمل تعبئة في صالح قضاياه اللي بيشوفها عادلة. قضية قتل الناس أو منع قتل الناس هي قضية عادلة.
فالطبيعي انك تلاقي ملايين الكرد متضامنين باشكال مختلفه، برمزيات متعدده، بطاقه مرعبه حتى لكثير من المراقبين اللي ظنوا انه ممكن تكون الجريمه جريمه مكانيه. الأكراد ما تضامنوا من شان خروج قسد من الطبقة، بيعرفوا أنه هي مدينة عربية أو الرقة، بس لعند الحسكة وستوب، لعند كوباني وستوب. في دائما وجهة نظر كردية أنه هون بتبلش حدود حرب الوجود. أما حرب الحدود فالأكراد لن يتضامنوا إذا خيضت حرب كردية، أو خلينا نقول لقوات سوريا الديمقراطية على أعتاب تدمر أو سواها من مناطق، لن يهتموا. لكن إذا جاءت المسألة ووصلت إلى المكان الوجودي، مكان الهوية الكردية، فأعتقد بأنه الموضوع يختلف دائما. هذا التضامن يجب الإبقاء عليه، يجب الحفاظ عليه، يجب تقديم كل الاحترام له، توجيه كل الشكر للكرد المتضامنين مع أكراد سوريا، مع كرد سوريا. وأنا باعتقادي هذا صار شرط من شروط البقاء، اللي هو عنصر التضامن. يعني مظاهرات في ديرسم الكردية العلوية، ومظاهرات في شنقال الكردية الإيزيدية، ومظاهرات في كرمنشاه الكرد الشيعة، ومظاهرات في بغداد الكرد الفيلية الشيعة، ومظاهرات في إسرائيل الكرد اليهود الأعزاء الذين هم جزء عزيز من أبناء الأمة الكردية. كل هذه المظاهرات حقيقة أظهرت بأن الكرد هي أمة واحدة متماسكة، رغم أننا أيضا كباقي شعوب مذاهب وأديان يعني. صح. زميل شورش، كنت بدي أسألك عن يعني إمكانية أنه يتم توظيف السلطة مستقبلا في الحروب في لبنان والعراق ضد المكونين هناك، مكون شيعي في هيك أخبار يعني. سيما أنه أنا لاحظت في الفترة الأخيرة أيضا نهوض للخطاب الطائفي بين، يعني في طرابلس مثلا، ما بدي أسمي أي مكون بالاسم، لكن في طرابلس كان في خطاب خطاب استنهاض همم يعني. وأيضا في وسط العراق في الأنبار والرمادي هناك أيضا خطاب استنهاض همم ومحاولة استلهام ما يجري في سوريا من تغيير ومن يعني حراك عسكري وتقدم ميداني لصالح سلطة تقول أنها تمثل مذهب. هذا سؤال أسألك يا بكرة إن شاء الله، مشان تقدم تحليل هيك موجز وطويل. هذا مهم دكتور، وعلى الوعد بكرة بنلتقي مرة أخرى ونناقش. شكرا لك وللمتابعين، متابعي المركز. شكرا عزيزي، شكرا. أعزائي تحياتي. المشاهدين، انتهينا من الحلقة، إلى اللقاء بكرة إن شاء الله. تحياتي.